السلام عليكم. المهم غنحاولوا نكملوا الشرح تاع ليكزرسيس تاع ليكتيسيتي الامتحان الوطني تاع 2008 تاع باسي. الوغ غنكملوا. كنا درنا لا بروميير بارتي، دابا في لا دوزيام بارتي. الوغ la décharge d'un condensateur. Le fonctionnement normal de flash d'appareil photo demande une importante énergie qui ne permet pas d'être délivrée en utilisant les générateurs précédents. يعني باش انه يخدم لينا الفلاش تاع هذا الاباراي، خاصنا واحد الانرجي اللي هي كبيره، اللي ما يمكنش يعطي لينا هذاك سميت هذاك الجينيراتور تاع 11 فولت اللي كان عندنا قبيله. pour trouver l'énergie nécessaire, le condensateur précédent se chargeait à l'aide d'un circuit électronique qui permet d'appliquer une tension constante de valeur UC 360 فولت. يعني انا باش نشارجي هذا المكثف اللي غادي يديشارجا في واحد الفلاش تاع لاباري فوتو، ما غنشارجيش بداك الجينيراتور تاع سميتو تاع 12 فولت، ولكن غنشارجي بواحد الجينيراتور تاع 360 فولت. الوغ au borne entre les bornes de condensateur. Alors à l'instant t égale 0, le condensateur est déchargé. يعني تشارجا من تشارجا وصل لا فالور ماكسيمال يو سي ماكسيمال ولا 360 فولت. الوغ في لانسون تي تساوي صفر يبدا ديشارج. Le condensateur est déchargé dans le flash de l'appareil photo qui nous assimilons à un conducteur ohmique de résistance R. يعني الفلاش غادي بحال ناسيميليه par un résistance résistance de valeur R. واحد الكونديكتور اوميك دو ريزيستانس R. فيغور 3. يعني الفلاش غادي ناسيميليه بار واحد الريزيستانس. La tension varie aux bornes du condensateur selon l'équation UC suivant. يعني UC يعني يولي ليا décharge تاع الكوندنساتور، يولي UC de T égale 360 l'exponentielle ناقص T sur τ prime. Avec τ prime هي لا كونستانت دو طون. يعني طو بريم تولي هي لا كونستانت دو طون اللي تولي تساوي هي لا كاباسيتي في هاد ار في هاد الريزيستانس. الوغ لا كونستانت دو طون يو سي لي اكسبريمي اون فولت. يعني يو سي دو تي قال لك trouver la valeur de R, la résistance de flash de l'appareil photo, sachant que la tension entre les bornes du conducteur prend la valeur 132.45 volts à l'instant T égale 2 millisecondes. يعني شنو يعني قال لك هو وجد لي هاد القيمه R ساشون عندنا هاد الكونديسيون بانه يو سي à l'instant T واحد لانستون T عاد تاخذ لي هاد القيمه. يعني اش غنمشي ندير؟ غنمشي نحسب يو سي، هذا السؤال 2.1، غنمشي نحسب يو سي à l'instant هاد لانستون T. لانستون T ايكال غنسميها تي اكس، ياك غتساوي لي شنو؟ غتساوي لي 360 ليكسبونسيال ناقص تي اكس سور طو بريم. الوغ اللي تتساوي هي 360 ليكسبونسيال ناقص تي اكس على هاد طو بريم اللي هي سي فوا ار فوا ار، ياك فوا ار هو مسمينا ار بوتيت ار. مزيان، انا لوبجيكتيف ديالي هو نديتيرميني هاد بوتيت ار. يعني بحال عندي واحد المعادله اللي مجهول فيها هاد ار. مزيان، يعني اش غندير
يو سي الانستون تي تتساوي تي اكس على 360 تتساوي هي ليكسبونسيال ناقص تي اكس على سي فوا ار. يعني بغيت نطير هاد ليكسبونسيال، يعني ندخل الالين لهنايا، يعني هادشي ايكيفالون اش ايكيفالون الالين تاع يو الانستون تي تساوي تي اكس على 360 غتساوينا هي ناقص دي اكس على سي فوا ار. انا لوبجيكتيف تاعي هو نديتيرميني ار. شوف معايا، عندي هاد الناقص باش غتفيدني غتخلي هادي يتقلب. اش غتولي عندنا؟ شوفوا معايا، غتولي عندنا هي ار تتساوي ليا ار غنطلع الفوق وهادشي غنهبطو لتحت، ولكن هادو غادي يتقلبوا لانه بحال مضروب في واحد الناقص باش نتخلص من هاد الناقص. غتولي هي تي اكس على سي فوا الالين تاع 360 على 360 على 360 على 360 على يو سي دو تي تساوي تي اكس. يعني دابا عندي الابليكاسيون نيميريك، يعني ار غتساوي تي اكس راه هي د لانستون، هنا هي سميناها هي 2 في 10 أس-3 ياك. مزيان. هاد سي راه هي اللي كانت عندنا الفوق، اللي هي كانت 100 في 10 أس-6، لانه كانت عندنا 100 ميكروفاراد. كنا لقينا في سميتها، كنا جاوبنا عليها يعني في بارتي 1، لان بقى عندنا نفس الكوندونساتور ياك، فوا الالين تاع 360 على يو سي انستون تي اكس، هي هذه هي 1132.45. هادشي كامل اون يوتيزون الآلة الحاسبة اش غنلقى 20 اوم. اوكي صافي. هنا بحال ماشي شي حاجه. المجهول عندنا هو ار ياك. عطينا واحد القيمه عند واحد اللحظه، عطينا قيمه، عطينا التوتر عند واحد اللحظه، يعني غنمشي غنحسب التوتر عند ديك اللحظه، غيبقى عندي المجهول هو ار، ونحاول نوجد ار بحال المعادله عادي. مزيان. دوزيام كيسيون هو expliquer comment faut-il choisir la résistance du flash d'appareil photo pour assurer une décharge rapide du condensateur. يعني السؤال شنو هو؟ السؤال انه كيفاش غادي نديروا لو شوا ديال ار، كيفاش خاصها تكون ار حنا باش انه يكون عندنا ديشارج رابيد. حنا تنعرفوا ان الديشارج ديبون باش ديشارج ديبون لو طو، يعني لو طون نيسيسير باش انه ندير ديشارج هو سميتها هو 5 طو. لو طون pour une décharge est 5 طو. لكن طو بريم ياك. يعني باش يكون هاد المده قليله اش خاص تكون هاد تي بريم صغيره. اور حنا تنعرفوا ان تي بريم يتيغال سي فوا ار. alors pour que t prime soit petit خاص تكون r pour que t prime soit petite, il faut que r هي soit petite. صافي. يعني باش يكون ليا الديشارج رابيد، اش خاص تكون هاد 5 طو بريم تكون صغيره. يعني باش انه تكون هاد 5 طو بريم صغيره خاص تكون هاد طو بريم صغيره. باش تكون هاد طو بريم صغيره اش خاص يكون؟ حنا لو فاريابل عندنا هو ار، يعني خاص تكون هاد ار صغيره. هادشي اللي كاين. المهم اللي ما فهم شي حاجه يخلي واحد الكومونتير تحت. وشكرا على انتباهكم والى اللقاء.
المهم غادي نكملوا التصحيح تاع الميكانيك ان شاء الله.